كتعاني من الكحة المزمنة أو من السعال الحاد. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشارك معك وصفة بدون دواء، بلا ما تحتاجي أنك تمشي عند الطبيب أو بلا ما تحتاجي أنك تشري الدواء من الصيدليات. اليوم غادي نشارك معكم وصفة بنواة التمر فقط، غادي توضعيها على الصدر ديالك أو لا على إلا عندك وليدات صغار كيكحوا بالليل، ما كيبغوش يشربوا ليك الدواء، ما كيبغوش يعني لا السيرويات لا القويلبات، ما كيبغيو يديروا لك حتى شي حاجة. وايضا واخا كتعياي ما تعطيهم في الدواء ما كيقرش فيهم، لان عندهم سعال حاد او كحه مزمنة. فاليوم ان شاء الله بالنواه ديال التمر غادي نشارك معكم بها واحد الوصفة اللي غادي تدهنوا بها الصدر ديال الوليدات ديالكم او الصدر ديالك وتنعسي بالليل ان شاء الله، وكتعالج الكحه المزمنة، وايضا غادي تعالجك بحول الله في واحد المدة اللي قصيرة بزاف بزاف. هاد الوصفة هذه شاركتها معكم كيف ما انا كنديرها للوليدات ديالي وكنديرها حتى لنفسي. يعني الا كان يعني السعال عندك حاد او عندك كحه مزمنة، فما عليك غير بهذه الوصفة هذه. اريد فقط منك انك تبارطاجي هذا الفيديو مع الجميع باش تعمل فائدة للكل، بلا ما تحتاجي انك لا تشري دواء لا تمشي عند الطبيب. بهذه الوصفة غادي تعالجي الكحه المزمنة. الا عجبكم هذا الفيديو كنتمنى تخليو like الفيديو بلا ما تبخلي عليا بال like ديالك، وايضا ندوزو على بركة الله الوصفة ديالنا. فاول حاجة كناخذ مقلاة وكنوضع فيها هاد النواة ديال التمر كيف ما كتلاحظوا، اللي كل خديت التمر وخديت منه النواة ديالو. وكيف ما كتلاحظوا معايا هاد الوصفة هذه الا قدرتوا ان في الشهر ديال رمضان المبارك كنكونوا كنستهلكوا التمر بكثرة، فكنصحكم انكم دائما عمركم ترميو النواة ديال التمر لان عندها فوائد عديدة جدا جدا. هنا كنقوم يعني بحرق او لا كتوضعي هاد المقلاة هذه على النار وكتقومي بحرق هاد النواة ديال التمر. ايضا تقدري انك توضعيها في الفرن الا ما بغيتيش توضعيها كفوق المقلاة، كتوضعيها في الفرن. فبالنسبه انا الان كنوريكم فقط الطريقة، اما انا دائما كيف قلت لكم في الشهر ديال رمضان كنجمع النواة ديال التمر ما كنرميهاش، وكنقوم بالتحمير ديالها بهذا الشكل هذا اولا عند الفران. في الفران حتى هو كتقومي بالتحمير ديالها، وكنديها المطحنه عند شي عشاب ولا عند شي عطار هو اللي كيطحنها ليا، وكنكون جمعت كمية كثيرة وكيطحنها لي. نتوما انا كنوريكم الطريقة اللي بغيتو تستعملوها كيفاش، يعني تستعملوها بهاد الكمية الكثيرة اللي كان هاد الكمية اللي قليله الان كنوريها لكم. اما النصيحة اللي كنعطيكم دائما النواة ديال التمر ما عمركم ترميوها، ديما جمعوها وحمروها وديوها عند شي عطار اللي كيبيع العطريه، كتكون عنده مطحنه spéciale كيطحنها لكم، ودائما خليوها عندكم في البيت ديالكم هكذا للضرورة. صافي الان غادي نطفي عليها النار كيف ما كتلاحظوا، وغادي ناخذ هاد النواة ديال التمر اللي عندي الان من بعد ما حرقتها كيف ما كتلاحظوا معايا كتولي معنا بهذا الشكل هذا. ها نتوما حاولوا انكم تحرقوها مزيان والتحريك يكون مستمر باش كتحمر لكم من كل الجوانب، والنار تكون مهيله باش ما تحرقوهاش، يعني راه تقدر تحرق لكم ضربه واحدة وما تحمر ما والو من الداخل. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا عندي النواة ديال التمر. هاد النواة هذه اللي ما كيعرفوش بزاف د الناس انها كتعالج الكحه. الا كنتي عندك وليداتك عندك نفسك ايضا تقدري انك تستعمليها. فبالنسبه لطريقه الاستعمال، هاد النواة ديال التمر كطحنوها، الا عندك شي مطحنه كطحن مزيان كطحنيها. انا رانا كيف قلت لكم سبق لي وطحنتها من قبل، راني كنديها عند العطار هو اللي كيطحن ليا النواة ديال التمر. كيف ما كتلاحظوا معايا كتولي بهذا الشكل هذا. ها نتوما العطار كتكون عنده مطحنه spéciale كيطحنها لك مزيان وكتكون مغربله ناضيه، ماشي عاد انك تطحنيها انت وتغربليها. يعني هذه كان باش تسهلوا عليكم ونصيحة كننصحكم بها. الان غادية نبدا على بركة الله التحضير ديال الوصفة. كناخذ معلقه من البودر ديال نواه التمر بهذا الشكل هذا، كديري معلقه كيف ما كتلاحظي معايا. الان غادي نستعمل زيت الزيتون. بالنسبة لزيت الزيتون كنصحك بزيت الزيتون اللي تكون طبيعية، يعني طحناها على يديك، كتعرفي شي حد عنده الزيت ديالو كيطحنها، فمن الاحسن على انك تشري ديال المحلات التجارية. فهذه نصيحة حتى هي كنعطيها لكم، يعني يستحسن انكم تستعملوا زيت تكون bio او لا طبيعية. انا عندي يعني غير باش نشارك معكم الوصفة ونبارطاجيها معكم، حتى نتوما كنتمنى انكم تبارطاجيوها مع العائلة وصحابكم باش تعمل الفائدة للكل. كتوضعي هنا تقريبا تقريبا واحد نصف كأس من زيت الزيتون بهذا الشكل هذا، وكتخلطي هاد العناصر جيدا مع بعضها البعض كيف ما كتلاحظي معايا بهذا الشكل هذا. كتخلطيها حتى كينسجموا لك العناصر جيدا. صافي الان اخواتي كيف ما كتلاحظوا من بعد ما خلطتهم مزيان مزيان، الان غادي ناخذ واحد المطحنه وغاديه نوضع فيها يعني مطحنه اللي تكون حتى هي كتطحن جيدا، يعني ضروري. انا ما عنديش كتطحن مزيان، ولكن كنصحكم نتوما يعني لا عندك شي مطحنه كتطحن مزيان من الاحسن طحني فيها. كتاخدي هنا مطحنه وكتوضعي فيها، هنا عندي فليو، كناخذ معلقه صغيرة تكون ممتلئة جيدا من فليو. بالنسبة للفليو راه معروف انه كيعالج نزلات البرد، وكيعالج البرودة، وكيعالج ايضا حتى الكحه، راه زوين بزاف بزاف. كديري فليو، معلقه ديال فليو، وغاديه نضيف ايضا ملعقة صغيرة اخرى ممتلئة جيدا من الزعتر. الزعتر الا كان عندكم حتى هو ضيفوه، ملعقة من الزعتر حتى هو مزيان، كيمتص البرودة وكيعالج لينا نزلات البرد. كنضيف معلقه من الزعتر كيف ما كتلاحظوا معايا. صافي الان غادية نضيف ملعقة اخرى من اكليل الجبل اللي هو الازير. بزاف الناس كيسولوني على شنو هو اكليل الجبل. سميتو الازير وبالفرنسيه سميتو ال romarin. هذا حتى هو زوين بزاف بزاف للكحه، يعني للذات ديالك الجسم ديالك راه مزيان وجيد جدا. صافي الان غادي نقوم بالطحن ديال هاد الاعشاب هذه كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. كطحنوهم مزيان مزيان باش كتستافدوا منهم اكثر واكثر هاد الوصفات هاد اولا هاد الاعشاب هادي. صافي الان من بعد ما قمت بالطحن غادي ناخذ هاد الاعشاب هادي اللي عندي، كناخذ واحد المصفات باش غادية نصفي هاد الاعشاب، لان هاد الوصفة هادي كتكون للتدليك، يعني كدلكيها على الجسم ديالك باش تفاداي ان شي حاجة تجرحك في الجسم ديالك، في الصدر ديالك، يعني كديريها لصدرك تحت الذراعين ديالك. هادو هما المناطق اللي كتكون عندنا فيهم يعني اللي كيمتصوا، يعني كتكون الكحه عندنا راه كتكون في هاد المناطق هادو، يعني كتحاولي انك تسخني مزيان الضلوع ديالك كيف ما كنقولهم الضلوع. كتاخدي هاد الاعشاب كتصفيها مزيان بهاد الطريقة هادي. كيف قلت لكم هاد الوصفة ماشي للاكل، هاد الوصفة للدهن، يعني كنتمنى الفكرة تكون واضحة. من بعد ما كتخلطي ليا مزيان هاد الاعشاب هادي كيف ما كتلاحظي معايا، كتحاولي انك تخلطيها جيدا باش كينسجموا. الان غادية نضيف ملعقة صغيرة من بودره الثوم. بالنسبة للبودره ديال الثوم حتى هي زوينة، يعني الا قدرتوا انكم حتى هي تستعملوها، الا كانت عندكم، ما كانتش متوفرة ما كاين حتى شي مشكل، يعني ماشي ضرورية، لان النواة ديال التمر كافيه، والفليو حتى هو اللي درناه حتى هو كافي. صافي النواة ديال التمر راها هي الحمد لله هي اللي كتاخذوا بها الشفاء وكتشافوا، هي اللي يعني هي العنصر الاساسي اللي كيشافيكم في هذه الوصفة هذه. كتخلطي لي مزيان هاد العناصر هذه كيف ما كتلاحظي معايا. بالنسبة لهاد الزيت ما كتستعملوهش في الحين، كتخليه لمدة ديال 8 ايام، اسبوع كتغطيه في واحد القرعة اللي تكون محكمة الاغلاق، كتخليه لمدة اسبوع حتى كيطلقوا مزيان هاد المكونات. كل ما طال كل ما احسن، يعني كل ما دازت يعني تاخر في المدة ديالو كل ما احسن، ولكن على الاقل تكون 8 ايام هاد الخلطة هذه يعني محكومة الاغلاق، يعني مغلقة جيدا. كدهنيها كل ليلة قبل ما تنعسي، مهم غير من تكوني باغا تنعسي كدهني الضلوع ديالك، يعني الصدر ديالك مزيان، كتدلكي وكتلبسي عليك مزيان وكتغطاي وكتنعسي. ان شاء الله بهذه الوصفة هذه غادي تلقاو الشفاء مع هذه الوصفة. وايضا قبل ما تنعسي الا عندك زيت بلديه حره، يعني زيت بلديه زيت الزيتون، كتشربي معلقه ديال زيت الزيتون وكتنعسي ان شاء الله، كتعالج السعال الحاد وايضا كتعالج الكحه المزمنة ونزلات البرد. كنتمنى تشاركوا هذا الفيديو مع الجميع باش تعم الفائدة للكل. ولا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ما تنساو تشتركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات. وما بقى لي الا نقول لكم اخواتي بسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.